Assalam, j'espère que vous allez bien. Donc aujourd'hui je vous retrouve pour une nouvelle vidéo. في الفيديو نتاع اليوم باش نحكيو على mes essentiels de l'hiver. أول حاجة باش نحكي لكم عليها واللي راها un essentiel pour l'hiver, un bonnet. Donc ما نجمش نخرج بلاش بوني كي يبدا طقس بارد. Donc un bonnet ça me donne la possibilité باش نغطي وذنيا ندفى au niveau surtout انا اللي نبرد ياسر من شيرة وذنيا ومن خشمي. داير نتوما اذا كان كيف يقولوا لي نبرد برشا وما نحملش الهواء في الشتاء. الوغ لا يدخل لي في وذنيا يقلقني على الاخر. داير انا كي كنت صغيره ياسر كنت مستبليه بوذنيا معناها ديما الهواء كي يدخل لي في وذنيا ولا في الصيف نعدي الشتاء كامل بالحق وانا صغيره مهبله ما ديما نبكي وكل شيء بوذنيا تشدني وجيعه قويه على الاخر. سورتو لي بوني اللي بداو من داخل مغلفين ولا اللي بداو خشين شويه يغطيو لي بالكدا وذنيا ويدافيوني على الاخر. دونك هذا سي ان بوني كو جي اشتي من عند جينيفر عام ناول دونك كو جادور دايور. دونك كيما تراو je trouve super sympa. باش نخليها دونك فوالا. دونك تغطي لي بالكدا يغطي لي على وذنيا كيما ريتو. Ce bonnet il est juste طاير على الاخر نحبه. en plus les couleurs نتاعو l'aspect اللي فيه un peu d'argent peut-être ماهوش ظاهر في الكاميرا mais فيه un aspect هكا خيوط argent وفيه un peu du rouge corail disons. والفشوشه هذه ياسر تحفونه وين نهبطها الحقيقه هكايا دونك ما نخليهاش معناها هكا واقفه ولا كيفاش. دوزيام اسونسيال باش نحكي لكم عليه هو سي ان بول صوف. ما نعرفش اذا كان نتوما كيفي ولا لا مي انا بالحق كي يبدا عندي مريول صوف في الشتاء سا مسوف لا في. مش اوبليغاتوارمون لازمكم تخرجوا بيه. بيرسونيلمون انا شريت هذايا عمناول من عند برشكا فوالا. دونك خديتو il se présente comme ceci. donc voilà جبت لكم الحوايج المسخه ديزولي راهو مسخ. سي بالحق سي ان اسونسيال شريتو عمناول قلت لكم من برشكا على اساس باش نلبسو اي فيو كو انا جو سوي فورت دو تاي دونك ما واتانيش جمله يزيد يسمني اكثر. دونك قلت باش نعملو في الدار. اي وي شريت مريول بريسك 80,000 باش نقعد بيه في الدار. وي وي سا arrive معناها في اكبر العائلات. دونك شريتو عمناول كيما قلت لكم. بون هو لا محل تفلفل شويه من هنا وكل. نتوما في الفري تنجموا تلقاو دي بول اون لاين وكل شيء. الكاليتي اللي جوست توب نتاعو ما تحلش القماش نتاعو جمله فوالا. دونك انا يدفيني على الاخر بالحق. لي مومون البيريود اللي يجي فيها الطقس بارد في تونس مش نورمال. Donc il me sauve la vie. Troisième essentiel et que j'adore على الاخر et que je vois بالحق اللي راه c'est une nécessité ما نجمش نعيش بلا بيه جمله اللي هو كشكول هذايا. دونك سي ان غرو كشكول اللي بالحق يدفيني على الاخر في الشتاء مش نورمال. كي نخرج يلف لي بالكدا et en plus j'adore les couleurs اللي فيه وكل شيء. ما نجمش نقعد من غير j'en ai vraiment plusieurs de toutes les couleurs. مش الكاليتي هذه برك معناها j'en ai plusieurs. ما نجمش نقعد من غير ان كاشكول. ما نجمش نقعد بالحق ما هكا حاجه. اون بليس هذا ساعات نرميه حتى بلاد معناها ساعات حتى نستعملوا نرميه على سقايه وكل. هذا الي دو جو لي اشتي نسيت صدقوني نسيت. يظهرلي من جينيفر زيد عمناول خديتو من جينيفر بقداش ب 50 دينار يظهرلي ولا 55 دون لي انفيرون هكاكا. حسيلو يدفيني مش نورمال ياسر نحبو. وهو يجي الفورم نتاعو هكايا مثلث دو فاصون نجمو تستعملوه حتى كوم هكا اون ايشارب وكل مش اوبليغاتوارمون. هو ديجا سي اون ايشارب راهو كي تجيو تشوفوا البرانسيپ نتاعو مي يدفي على الاخر. ساعات نرميه حتى وانا في الدار قاعده جو لادور. سني عندي ان غرو كود كور واللي هي القشبايه هذيا. دونك خديتها من عند المدينه العربيه باش نلبسها لكم نوريكم سكو سا دون باش تفهموا لو برانسيپ نتاعها. فوالا نورمالمون راكم ريتوها ملبوسه في يلبسوا فيها برشا سورتو في الشارع راه برشا ملبوسين. انا خديتها هذه من المدينه العربيه فيها دي كولور تري سامبا. فيها الموف فيها لو روز فيها بون هذه سي ان روز بال
تتخ مو ظاهر بالكدا في الكاميرا سي فيها دو بلان دو نوار دو غري ياسر مزيانه جو لادور ودافيني مش نورمال بالحق elle me sauve énormément la vie surtout كي نبدا ماشيه لدارنا بون انا راني طويتها من هنا ما هي فيها زينه هكا من هوني انا طويتها خاطر جات طويله عليا شويه دونك بالحق كي نبدا ماشيه سورتو لدارنا وجي با اونفي باش نلبس لا كابوت لا بلوزون لا حتى شيء نرميها هكاك وخفيفه على الاخر في البدن خفيفه معناها والدفي مش نورمال فيها الفازه من هنا تتسكر اي بي سا في ترو هكا ارتيزانال تراديسيونيل وانا جادور لي تروك هذوما الحقيقه التربوشه نتاعها ما نستعملهاش مي الي جوست مانيفيك نحبها على الاخر و جو فوا كو سي اون بالحق اون نيسيسيتي دافيني على الاخر جي با بيزوان ni d'un manteau ni rien du tout elle fait l'affaire et puis surtout que les couleurs نتاعها مزيانين دونك داير هذاك علاش عاودت لبست البول لو روز هذايا اللي صورت لكم بيه قبل اون فيديو ديزولي عاودت لبستو غيان كو باش نعمل لكم هكا ان اكيليبر ما بين لي كولور فوالا ما نعرفش حتى سي سا سدي ان اكيليبر والا لا فوالا شكرا كي صدقوني ساعات نلقى حاجات في سيكاني في كبابتي في الكاتيجوري بوجي باش نجي تلقاو البوجوار هذايا اللي خديتها من عند ميزون دو سانتور دوبي ان مومون هو انا كانت عندي وحده خديتها من ان تومبوريل داير نورمالمون في ان فلوغ ما نعرفش اذا كان باش نحط لكم قبل ولا بعد الفيديو هذا حكيت لكم عليه bref mais je reprofite de l'occasion باش نحكي لكم على البوجوار هذايا donc il suffit juste اذا كان ما عندكمش une idée على le principe mais la plupart d'entre vous normalement راكم تعرفوها تحطوا شويه ماء وشويه من الليكيد هذايا donc من البارفان من l'extrait de parfum هذايا donc تحطوا ترايف هنا فما plusieurs bien sûr plusieurs goûts plusieurs مش plusieurs goûts disons تتقال plusieurs arômes plusieurs extraits ou كهو parfum plusieurs parfums حسيلو donc يتحط ترايف هوني ومع شويه ماء وتتحط شمعه لهنا و elle diffuse هاك شمعه بيكا بالسخانه نتاعها البارفان va se diffuser dans la chambre هذوما راهو سي بلوتو بور دي شامبر اللي بداو صغار معني كيما بيوت النوم معني سي با بلوتو بور ان سالون خاطر جربت منهم الحقيقه pour les salons pourtant كانت عندي كيفها بالضبط خذيتها من ان تومبوريل اذا كما تعرفوش زاد ان تومبوريل سي اون مارك اكستراوردينير elle est juste magnifique المارك هذيك سي اون مارك تونيزيان donc les créateurs نتاعها sont des tunisiens donc خليكم en barre d'infos اللين نتاع الباج نتاعهم فيسبوك donc il suffit juste de mettre comme شويه mais elle va l'odeur va se diffuser dans la chambre vraiment elle est très efficace الروايح نتاعها ميزون سانتور عندها de très bon parfum بالرسمي des extraits ياسر الريحه نتاعهم لينا هذايا المسك بلان دونك نعرفش اذا كان ظاهره والا لا لهنا هذايا مسك بلان وريحه ياسر بنينه اذا كان تحبوا لي زودور نتاع العنبر والمسك والفازات مي كي يبداو ان بو ديفيرونسي يعني كي يبداو شويه ان بو ديفيرون يعني ما يبداوش فريمون عنبر ولا تبدا الريحه نتاعهم ليجير على الاخر اذا كان نتوما كيفي دونك بالحق جو فو كونساي دالي لي زاشتي ان اسونسييل بور ليفير هذه حسب رايكم شناهي هذايا سي اون بويوت دونك فيها اون اوفرتور من هنا يتحل البوشون هذا من هوني وتتعبى بالماء سخون وبيان سور تعاود تتسكر وانا نحبها برشا سي با ان كوسان مي سي اون بويوت اللي تدفيكم على الاخر في الشتاء اذا كان ما عندكم شوفه سنترال ولا اللي هو ولا ما عندكم شوفه في بيتكم هذه وحدها الفي لافير elle fait l'affaire على خاطرها تتعبى بالماء السخون وتتحط عند ساقيكم تتحط من تحت معاكم في الفرش يسوفي جوست انكم تحطوها الماتير نتاعها ياسر اللي اون سيليكون معناها ما تقلقش تحطوها تحت الفرش ولا حاجه مي با حتى تحسوا بها سيختر زينه شويه كي تتعبى بالماء اما لو فيت انكم تحطوها معاكم ما عادش تحسوا بها يعني بيريود نتاع لي ريغل بالحق elle me sauve la vie énormément وقت اللي يجوني لي ريغل في الشتاء ياسر نبرد من سقايا والوجيعه تزيد تقوى على الاخر
خاطر circulation de sang تولي رزينه بلغتنا معناها. دونك نحطها على كرشي دفيني مش نورمال، ما تقلقش حتى ماشي حتى لو فيت كال سوا لورد وكل شيء ما تقلقكم الجمله فريمون ياسر افيكاس. تلقاوها في لي فارماسي. هذا المارك نتاعها كوروناسيون، ما نعرفش سي il existe d'autres marques، كاين فما دي مارك اخرين دا يقولوا لي كان نتوما زاده تعرفوها ولا عندكم منها ولا عندكم d'autres marques. برسمي elle est très efficace. راها dernièrement خويا خذاهالي وهو اللي ديجا قال لي عليها، انا je la connaissais pas auparavant donc ما كنتش نعرفها. et je vous la recommande على خاطرها دافي مش نورمال كيما قلت لكم. سورتو تحطوها عند ساقيكم فوق كروشكم في بيريود لي ريغل، تحطوها بجنبكم تخرج هكا الفابور نتاع المسخون اللي فيها. بيان سور ما توصلوا للصباح اللي هي ما تكون بردت ساعات، حتى كي يبدا الطقس مش بارد برشا وكل، ونحطها يقعد فيها الماء دافي. وليت نعبيها دو طون اوتر زيدا ونحطها اليويو. دونك بالحق اللي تري افيكاس. الماتير نتاعها ما تقلقش حتى للصغار وكل شيء، ما فيهاش برودوي شيميك ريحه قويه ولا تقلق ولا اللي هو ولا تعمل اليرجي ولا حاجه هكا. انا دابخي موا دايوغ نتوما كان تعرفوا دوطرز انفورماسيون قولوا لي. فوالا ان اسونسييل في الشتاء في حياتي انا. للناس اللي تعرفني جو سو اون اديكت du thé. Donc j'ai fait la découverte récemment de la marque Phytoremède هذيا. donc c'est une marque tunisienne على حسب ما نعرف. خذيتهم من الفارماسي. هذيا c'est une tisane وهذه c'est une tisane pour la digestion. donc هما elles sont sous forme de tisane على خاطرهم composés من برشا حشيش ما فيهمش معناها نوع برك مخلطين فيهم. تو كيما هذه باغ اكزومبل فيها شنو اللي فيها الفenouil، فيها الكورياندر، فيها الكاموميل، الفيرفين، الريغليز. انا كومون جو في دونك تغليو الماء السخون تغليو الماء وتحطوا فيها مغرفه نتاع قهوه وتخليوها elle s'infuse pendant 10 minutes ومن بعد تشربوها. elle est très très bonne. صفيوها bien sûr قبل. elle est très bonne. donc هذه transit et laxative. انا راهو j'adore les thés بصفه عامه، les infusions، تاي الاخضر تاي الاحمر الكل. جوست فما ان سول تي كو جيم با اللي هو تي هذاك الشينوا تي نوار ما نحبوش على خاطر نحسو il est un peu fort. اما sinon j'adore les thés بصفه عامه، les infusions، tout ce qui a حشيش وكل j'adore على الاخر. deuxième هذايا هي c'est une tisane transit et laxative. بالحق هذايا je la prends وقت اللي après une longue journée de fatigue وكل شيء وتعب quand je veux être هكا bien au chaud tranquille في راسي وكل. deux essentiels pour l'hiver واللي هما une crème pour les jambes et une crème pour les mains. donc بالحق انا ساقايا ويدي ياسر يشيحوا في الصيف ياسر فمي يدي وساقايا. الوغ لا سي لا كاتا بالحق سي لا كاتاستروف في الشتاء. قلت في الصيف قلت في الصيف في الشتاء. donc ياسر يشيحوا و vraiment un essentiel. il me faut absolument des crèmes باش نحي l'irritation ونحي الكشيح هذاك وكل سواء من فمي يدي ولا ساقايا. donc انا actuellement نستعمل في البيو بور هذايا donc de la marque Bio Pur. voilà هذايا c'est de la vaseline تتعمل في ساقين اكاها. donc انا actuellement نستعمل فيها في قدامي surtout خاطر في الشتاء ياسر قدامي يشيحوا surtout اللي تعرفوا في الشتاء ساقين ما تتنفسش suffisamment vu que نلبسوا ياسر الكلاس وكل donc ما تلقاش وقت باش تتنفس. انا بعد الحمام بعد الدوش كي في الدار نستعملها ديريكتومون على قدامي شرت سوابعي وكل. et elle est juste top الكريمه هذه بالحق je vous la recommande. اذا كان نتوما زاده كيفي راي elle est juste pour les jambes. انا on me l'a conseillé mais قالوا لي ياسر قالوا لي اللي هي ياسر طياره ونستعملها uniquement pour les pieds. باهي donc باش نقول لكم elle ne coûte pas trop cher. انا الحقيقه je l'ai reçue gratuitement mais قداش هي كيكا 3-4000 يظهرلي غران ماكس مش غاليه برشا. La deuxième crème c'est une crème pour les mains à la cire d'abeille pour les mains sèches à gercer.
c'est de la marque Eco Village. Voilà, donc حكيت لكم عليها لما حلقة قبل. الكريمه ياسر طياره، الريحه نتاعها ياسر بنينه، ياسر تحفونه، وترتب على الاخر اليدين، وبالحق تنحي ليغيتاسيون، تنحي الشيح كومبليتمون. سورتو انا نشيح ياسر من البلاصه هذيا وكل. Elle est super nourrissante, elle est super protectrice, vraiment. Surtout au niveau من الظوافر، من شلة السوابع من هنا والظوافر كيفاش تتقال، خاطر انا ياسر عندي لو كونتور ياسر يشيح. Depuis que je l'utilise franchement الهدايا ont complètement changé. Donc باش نقول لكم لا كاليتي ما تجيش، بلوتو شنو هي الكلمه يا ربي نجم نقولها لكم، ما لقيتهاش مش مشكل. Bref, فهمتوا قصدي. Ensuite donc un essentiel aussi c'est هذوما دونك هذايا سي لو لابيلو. دونك هذايا خديتو d'Algérie depuis quelque temps. ما تركزوش في ليتا نتاعو خاطر ايات راهو فزدولي على الاخر. باش نوريكم جوست التكستور نتاعو. بريف دونك لابيلو هذايا الريحه نتاعو ياسر بنينه، وياسر ينحي الشيح من الفم، ياسر يرطب، ياسر الي جوست اكسترا بالحق. جو لو ريكوموند ياسر تحفون. ما نعرفش اذا كان في تونس موجود ولا دايوغ بربي يقولوا لي باش كان اون كاو فالي انا نمشي نشري منه، على خاطر هذايا لابيلو فما الفورم هذي راه نحبها، على خاطر جربت الفورم الاخرى اللي تجيب الطول وسنا ريان افوار بالحق، اللي كاينها روج ليفغ هذيك ما عندهم حتى علاقه ببعضهم. ما نعرفش شنو فوالا تحل فينالمون. ما نشوفوا كيفاش ولا. بريف سامحوني على خاطر ايت قلت لكم ديما يلعب بيه، اما انا نحبه على الاخر. هو سي فري ماهوش براتيك برشا على خاطر تتلزق اشاك فوا باش تستعملوه هكا بصوابعكم. قبل كي كان اكثر شويه ذولي باش نحطو في الفريجيدير، جو بريفير نحطو في الفريجيدير يمكن تو يشد روحو، واشاك فوا حاسيلو ندهن بيه فمي فريمون لو غو نتاعو ياسر بنين. دوزيام بوم ا ليفر اللي هو هذايا من عند غيف دميال. هذايا مرشتكم بيه، حكيتلكم عليه في لي فيديو نتاعي الكل. جو سي نعرف اما خاطر راهو طياره برشا من عند نوكس. il m'a coûté وقتها 25 دينار كان صدقني ربي، حاجه كيما هكا. il est ultra nourrissant، ياسر تحفون. نستعملو ديما في الشتاء بالرسمي، الشتاء والصيف هذايا، على خاطر انا عندي ياسر فمي يشيح، اما سورتو في الشتاء. في الكاتيجوري ميك اب اليوم باش نحكي لكم على 3 حاجات. واول حاجه باش نحكي لكم عليها اللي هو هذايا لونتي سيرم تاع ماك. دونك سيغتانمون راكم تعرفوا combien ça coûte. Voilà combien ça coûte. تعرفوا اللي هو غالي شويه. دونك اما il est juste très efficace بالرسمي طايره على الاخر تحفون. انا جو لادور. il me cache énormément les cernes في الشتاء، خاطر سورتو توا مع افيك لو بيبي، مع سهريات في الليل، مع تعب، مع برشا حاجات. دونك التحويقه نتاع عنايه زادت مع الشتاء. نحس الوجه يدوفيان دو بلوز ان بلو فات في الشتاء. دايوغ هذاك علاش باش نحكي لكم على هذايا. دونك لو بلوش مع عند لا كولور جوست توب كيما تراو فيها ياسر مزيانه. سي ان روز très beau et c'est celui que je porte aujourd'hui. نعرفش لهنا يظهر لكم ياسر غامق، سورتو يركز ياسر في البارتي هذه، اما منكم ليه ياسر تحفون. سورتو اذا كان نتوما بيض معناها وكل كيفي انا vous avez la même couleur de peau. استعملوه خاطر ياسر الريحه نتاعو ياسر اللون نتاعو تحفون. سي لو نيميرو 2. نعرفش اذا كان ظاهر ولا لهنا. فوالا et je vous le recommande. ياسر كما قلت لكم الوجه في الشتاء يولي فاد على الاخر اون ايفير وكل في الخريف، سورتو او نيفو دي جو وكل. حتى هذا نحس جوست لو فات انكم تعملوا شويه برك من غير ما تعملوا لو ريست دو ميك اب، حتى شويه ماسكارا ابين هكا، شويه ماسكارا وشويه بلاش، ça fait un peu ça vous donne un peu de peps وكل شيء لوجوهكم. دونك اخر حاجه باش نحكي لكم عليها في الكاتيجوري ميك اب هذوما من عند لوفلي. دونك سي لي مات لاستينغ. نورمالمون زيد حكيت لكم عليهم قبل ومرشتكم بيهم، جو لي ادور، ولي يوتيوبرز الكل حكاو عليهم. لا تونو elle n'est pas extraordinaire mais la tenue elle n'est pas super longue، اما لا كاليتي تحفونه على الاخر. لي كولور محليهم على الاخر. انا عندي دو كولور. دونك هذايا الكولور نيود. Je l'adore. Actuellement je la porte pas mais حتى عملته لكم قبل باش نعمل لكم un petit swatch d'ailleurs. قريب يوفي لي malheureusement.
انا نحبه على الاخر ياسر ياسر يعجبني. سي ان روز، سي ان روز هكا بال وكل ما عادش كان ظاهر توا ولا الا لا. باش نزيد نعمل لكم هذايا سي لو نيميرو 9 دونك نعطيكم نحط لكم لي ريفيرونس ان بار دانفو. فوالا وهذايا جو لي بورتي قبل دايوغ نحط لكم فيديو هنا ولا ان بار دانفو اللي فيها عملته قبل فيها. دونك فوالا لي دو كولور ما عادش كان ظاهرين والا لا. C'est les couleurs que je porte le plus actuellement. C'est une aussi découverte pour moi cette année. Donc je les adore. Donc c'est une couleur foncée. ياسر في الشتاء نستعملوا les couleurs foncées, le marron, le noir, le mauve هكا foncé وكل l'aubergine حكاية هذوكم. ياسر نحبهم ياسر tendance les rouges à lèvres foncés السنة. وهذا c'est une couleur nude que je porte tous les jours. Bon bien sûr هذا راهو il faut oser le porter مش ناس الكل معناها تحبوا ولا تنجم surtout celles qui ont une couleur de peau un peu plus foncée que la mienne. Bon, l'inconvénient الوحيد اللي هما c'est des rouges à lèvres mat donc فيهم une matière تشيح donc automatiquement تشيح لكم فمكم معناها encore une fois donc je dis تشيحهم donc c'est le seul inconvénient mais sinon les couleurs top. Donc dernier essentiel pour l'hiver c'est les pantoufles نتاعي هذوما. désolé pour l'état راهم مسخين خاطر نستعمل نلبس فيهم ما نجمش نقعد بريود معناها ما نلبسهمش الكل. سي دي بانطوفل كو جي اشتي من عند ايتام لا كاليتي نتاعهم اللي جوست توب من داخل مغلفين من هنا بالحق ما نجمش نقعد في الشتاء من غير دي بانطوفل يدفيوني على الاخر. دايوغ توا كنت لابسته ونحيت ونحس ساقايا انجولي. بون نورمالمون راكم فهمتوني اما حبيت نقصد سورجولي ما فهمتش منين جبتها كلمه انجولي. دونك شنعاود نرجع نلبسهم. لا كولور تحفونا على الاخر كيما ريتو دونك سي اون كولور سي دو غري فيه لاسبي هذا سمايل من هنا ياسر مزيانين. فيهم ان بتي نو لهنا هوني نعرفش كان ظاهر ولا لا. فيهم ان بتي نو وفيهم ان غوز فلويو مزيانين على الاخر. دونك بالحق يدفيوني على الاخر في الشتاء ومنجمش نقعد بلي بيان منجمش نقعد sans des pantoufles que j'ai acheté à Amnéoul à 30 et quelques وقتها j'ai profité des soldes كانوا في السولد خذيتهم 30 et quelques وقتها عاملين une remise de 30% ولا حاجه كيما هكا. دونك نتوما ريتهم قلت لازمني ناخذهم على خاطر بالحق سي دي اسونسيال منجمش نقعد بلا بيهم. فوالا هذه كانت الفيديو نتاعنا نتاع اليوم. دونك ان شاء الله عجبتكم ان شاء الله قربت لكم بلي اسونسيال نتاعي. نتوما زاده نيزيتي با ا مروكوموندي لي اسونسيال نتاعكم اون كومونتير هكاك نعرفكم اكثر. ça me permet باش نعرفكم اكثر وكل après tout cette chaîne انا je l'ai faite uniquement pour me rapprocher de vous باش يكونوا عندي صحاب. on est comme une famille في الشين نتاعي. on n'a pas une relation ما نحبش تكون الريلاسيون نتاعنا abonnés et youtubeuses pas du tout. je veux qu'on soit une famille qu'on soit plus proche وكل شيء. نتوما انا دخلتكم لداري حكيت لكم على روحي ترى ولدي ديتو راجلي دونك normalement رانا الريلاسيون نتاعنا ماشيه تتطور ماشيه تتبدل. encore une fois merci beaucoup merci énormément du fond du cœur de m'avoir encouragé en 2017. merci de m'encourager encore plus. merci de réexister en 2018 زاده. normalement خاطر الفيديو هذه باش تهبط لكم en 2018. quoi d'autre ان شاء الله الفيديو عجبتكم. اذا كان عجبتكم donc n'hésitez pas à la liker. ما تنساوش زاده de vous abonner à tous mes réseaux sociaux نخليهم لكم en barre d'infos ديما. اذا كان vous avez des questions n'hésitez pas aussi à m'envoyer des mails. راني des emails عندي حطيت لكم l'adresse email pro نتاعي donc vous pouvez me contacter pour n'importe quelle question. d'ailleurs vous le faites déjà. فما بنات تبعث لي و je réponds à tous vos emails donc بربي بالحق n'hésitez surtout pas ما تحشموش. راني انا ça me fait énormément plaisir. je suis là pour ça. نحب نحكي معاكم نحبكم تبعثوا لي دي ميساج دي ايميل نحب نجاوبكم هكا ça me fait énormément plaisir. je suis là pour ça donc voilà. حاجه اخرى حبيت نقولها لكم اللي انا اللي الفيديو هذايا اذا كان تحبوا نردوها عاده معني اذا كان تحبوا في الربيع زايده في الصيف نعمل لكم mes essentiels pour le printemps pour l'été normal donc recommandez-moi ça en commentaire مرة أخرى. أنا نبوسكم برشا ونقول لكم à très bientôt في فيديو جديدة. bisous باي باي.